إيه الطموحات اللي عند الشيف تالا في المستقبل؟ أول طموح يكون عندي مصنع ومعمل لتحضير المواد الأولية للمواد الغذائية بطريقة صحية وأسعار مدروسة بحيث الكل يقدر يشتري منها ويستخدمه. وتاني حلم إنه طبعا أفتح مطعم ويكون إحساسك كأني ببيتك، يعني أقدم له إحساس البساطة، إحساس الأسرة، إحساس إن فعلا أنت مرتاح وعم تاكل لقمة هنية.